ازيكم يا شباب، رجعنا لكم تاني. النهارده انتوا عارفين ان احنا صيانه منزليه. فالنهارده عندنا مشكله. بس قبل ما نشرح لكم المشكله يا ريت تعملوا لايك للفيديو وتشتركوا في القناه. النهارده جينا نشغل الغساله زي ما حضراتكم شايفين كده، اهي شغاله. بس لقينا في مشكله. المشكله ان الغساله بعد ما ملت ميه المفروض بتاخد الاوردر والحله تلف، فالحله ما بتلفش. اهي شغالة والحلة ما بتلفش، فكده في مشكلة. هنفك دلوقتي، هنطفي الغسالة ونفك دلوقتي نشوف ايه المشكلة ونحلها مع بعض. هنشوف بقى ايه المشكلة. هنجيب بقى ايه المفك كده ونشوف ايه المشكلة. طبعا هي فيها كل غسالة مختلف عن التانية، بس هي نفس الفكرة ان احنا بنشوف الظهر بنفكه اهو. زي ما حضراتكم شايفين كده السير. السير ده كده السير اتقطع، السير مقطوع اهو، فالت من مقطوع وفالت من مكانه. فانا طبعا كان عندي سير هنا في البيت وجايبه، فهنجيبه طبعا نركبه مع بعض. طبعا هو فيه هنا، ناخد بالنا يا شباب لما نيجي نغير السير ده في رقم اهو. المفروض احنا ناخد الرقم ده او ناخد السير القديم ونجيب زيه من السوق ونركبه. هو بيبقى عليه ارقام طبعا، كل سير عليه رقم، فممكن تاخد الرقم تصوره او تاخد السير نفسه وتنزل السوق تشتريه بنفس المقاس. كل سير ليه مقاس. فطبعا انا كان عندي واحد احتياطي هنا هجيبه ونركبه مع بعض اهو يا شباب. زي ما انتوا شايفين كده السير الجديد اهو، اهو نفس الرقم اهو جايبينه. وطبعا السير القديم اهو، ادي السيرين اهو. القديم اهو مقطوع وبايظ، ده هنخليه هنا اهو. وادي السير القديم الجديد هنركبه مع بعض. طبعا هو ليه عدل في التركيب اهو. الحاجات المشرشرة عشان هنا الطمبر بتاع الموتور فيه شرشرة، فلازم ايه الشرشرة زي ما انتوا شايفين كده يبقى فيه شرشرة اهو. يبقى السير هيركب كده مش على الناعم، الناعم ده من فوق. تمام. هنبتدي نركب طبعا من الصغير على الطمبر بتاع الموتور. تمام كده. ونركب كده اهو واحدة واحدة، ونلف بالراحة خالص لحد ما يركب معانا ايه باقي السير. هو هتلاقيه جامد شوية، بس ايه واحدة واحدة كده هيجي معاك اهو. هو بيبقى جامد شوية طبعا، ممكن يتعبك شوية، لكن اهو اهو. تمام كده اهو. تمام يا شباب، ركب معانا زي ما انتوا شايفين كده اهو. هو تمام مظبوط اهو.
هحاول بس اخليه على الطارة كلها عشان ما يفلتش لما نيجي نشغل، ما يفلتش من الغسالة تاني، من الطارة، من الحلة. الطارة دي بتاعت الحلة. لازم هنا برضو تحت يبقى راكب ايه مظبوط في مكانه عشان ما يفلتش. معلش، ولازم نشيله تاني ونركبه عشان كده هو مركبش في مكانه من ايه، على الطنبر اهو. الطنبر لازم يبقى راكب في الشرشرة اللي جوه دي مظبوط، وبعدين نركب تاني اهو اهو. اظبطه كده وابتدي احرك الطارة اللي في الحلة شوية. ايوه اهو، سهل كده تمام كده، ركب مظبوط في مكانه اهو، مظبوط في مكانه، مظبوط على الطمبر بتاع الموتور اهو. وبحركه انا بايدي الاول تمام. وقبل ما نقفل هنجرب كده. هنشغل نبتدي نشغل تاني ونشوف الدنيا تمام ولا لا. احنا هدينا مع كهرباء اهي، ابتدت تشتغل تاني. اهي شغالة. هنشوف بقى الحلة هتلف ولا لأ. هي طبعا بتكمل مالي مية عشان احنا وقفنا. خلاص اهي ابتدت اهي، زي ما حضراتكم شايفين الحلة ابتدت تلف. يبقى هي المشكلة كانت في السير، عشان السير كان مقطوع. فتمام كده، هي كده شغالة. احنا هنقفل ايه الوش الظهر اللي ورا، وبعدين نرجع كل حاجة زي ما كانت. لو الشرح عجبكم والفيديو عجبكم اعملوا لايك واشتركوا في القناة عشان نوصل المعلومة لكل الناس. وده حاجة بسيطة ممكن اي حد يعملها في البيت بنفسه، بدل ما يجيب واحد فني، ممكن يغير السر مع نفسه، يعني سهل. نقفل بقى الوش زي ما حضراتكم شايفين اهو. الحلة بتلف تمام، مفيش مشكلة. هنقفل بقى الوش. ممكن نفصل الكهرباء عشان لو انت مش محترف ولا حاجة يعني، او بتقلق من الكهرباء، نقفل ايه الكهرباء خالص، نفصل الغسالة وبعدين نركب الوش. تمام. هنرجع المسامير زي ما كانت، والغسالة شغالة زي ما حضراتكم شايفين. ونشوفكم بقى الفيديو الجاي. سلام.